دهب ولا دولار ودولار ولا دهب؟ اكتر سؤال المصريين بيطرحوه عليا كل فتره. واحد يبعت لي يقول لي طب انا دخلي بالدولار، ابيعه واجيب بيه دهب ولا احتفظ بيه؟ والعكس، طب انا معايا دهب اتخلص من الدهب واجيب دولار؟ يا سيدي الفاضل، عايزك تفهم ان المال 3 انواع. رقم واحد، المال مال الله اللي خلقه ربنا سبحانه وتعالى، وده اول مال موجود في العالم، اللي هو عباره عن ايه؟ الذهب والفضه والحديد والنحاس. دي معادن وده اسمه مال الله. واللي يقول لي ايام الرسول عليه الصلاه والسلام كان في نقود وفي مال، يا سيدي المال والنقود اللي كانت ايام رسولنا عليه الصلاه والسلام كانت عباره عن دنانير ودراهم من الذهب والفضه. يبقى النوع الاولاني مال الله، وده اقيم نوع، ما ينفعش تدخله مع اي حاجه تانية. يعني انت لو معاك فلوس ورحت حطيتهم في شويه حديد ولا نحاس ولا ذهب ولا فضه، ده افضل حاجه. النوع التاني اللي جه بعد مال الله هو مال البنوك، اللي هو البنك نوت، اللي هو الجنيه والدولار واليورو والفرنك السويسري والدرهم والريال السعودي. والنوع الثالث من صنع الانسان اللي هو البيتكوين والايثيريوم وغيرهم من العملات الرقميه. اذا ما تقعدش تدخل الدنيا في بعض. ما ينفعش يبقى انت معاك بنك نوت سواء دولار او جنيه وتقول احتفظ بيه ولا اجيب ذهب. لا طبعا تجيب ذهب. ما الدولار بنك نوت، البنك نوت قيمته بتقل. بص للي حصل مع الذهب قدام الدولار من سنه 1970، اول لما تم ربط الدولار بالذهب، لما كانت الأونصة بحوالي 35 أو 36 دولار. شوف النهارده الأونصة بقت ب 4300 دولار. فده معناه إن مال الله أقيم مال تحتفظ بيه.